يحكي قال لك واحد القبيلة معروفة بالبخل. واحد العام قالوا هما جاوا في طريق الحج، قبيلة عربية هذه ما عندها علاقة بالمغرب، هذه غير قصة عليهم كيحكيوها. واحد العام قالوا اليوم غادي نحاولوا نحيدوا علينا هذه التهمة ديال البخل، غادي نمشيو في طريق السوق، في طريق الحج، الناس كيدوزوا كيمشيو ويجيو، غادي نديروا واحد البرامل كبار ونعمروهم بالحليب واللي جا يشرب الحليب. واحد مشى لدارو، هذيك القبيلة فيها 100 كانون، واحد مشى لدارو قال دابا انا الا ديت واحد الشكوى ديال الماء وخويتها في هذيك الخيبيه 100 كانون اللي كاين، 100 شكوى ديال الحليب، ودرت واحد الشكوى ديال الماء ما تبانش، ياك؟ في الصباح مشاو لقاو كلشي ماء. علاش؟ لان كلشي قال واحد الشكوى ديال الماء من 100 شكوى ديال الحليب مازال ما بتشاخ، واحد الشكوى ديال الماء من 100 شكوى ديال الحليب ما تبانش.